الا ما كانش الاحترام، ما كاينش التقدير، الا كانت العلاقة فيها غير الاستنزاف العاطفي، الا ما كاينش الثقة، غنسحبوا بهدوء وبعدوا وخلي راسك بخير وتكالمانيا مع راسك. تهدن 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 الحاج، تهدن تهدن اصاحبي، تهدني صافي. علاش خاصك تنسحب ولا تنسحب؟ فينا وغادي حبس. الا كنتي فيك هاد الافعال وانت بوحدك اللي ديما كتصلح، وانت ديما اللي كتصاوب، وانت اللي كدير الخاطر وكتجري باش تبقى العلاقة واقفة، والطرف الاخر راه كيتفرج ويتبعكك عليك وهز نهر السماء وما مسوقش وما كيبذل حتى مجهود، وانت اللي منك كلشي. تما احبس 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 صافي، ما تعاودش معايا لهذا، احبس. العلاقة شراكة ماشي صداقه، حتى حد ما كيتصدق عليك في العلاقة. علاقة فيها واحد يعطي والاخر ياخذ، اعطي وخذ، نبغيك بغيني، نتهلا فيك تهلا فيا، نسمح لك وسمح ليا، فهمتي؟ غلطتي فيا اطلب السماحة، غلطت فيك نطلب السماحة. الا ما كانش التوازن في العطاء كيتولد الاحباط. يتولد الاحباط، كتحبط كتحبط اصاحبي، كتحبط كتحبط ليا اصاحبي. ومن بعد كيجي البرود وديك الساعة هكايا من واحد.